حلوة كده. هو صعب شوية، شويتين كده، شويتين 3 4 5 10 كده يعني. ماما بقولك ايه، انا مش عايزه اعرف مس هناء عملت ايه، ولا مس منال شربت ايه، ولا مس ميرفت كلت ايه، ولا حتى اصحابك عملوا ايه. انا مش عايزه اسمع الكلام ده، انا مش ناقصه صداع يا اختي. ياه، هو كل يوم مدرسه كل يوم مدرسه كل يوم مدرسه، ما ينفعش يخليها يوم يوم. ماما ممكن ارتاح 5 ساعات، اصلا انا حليت ربع صفحه بحالها. هتطبخي ايه النهارده يا فات؟ مش عارفه والله، وانتي هتطبخي ايه؟ وانا كمان والله مش عارفه، عايزه اعمل لهم كده حاجه سريعه، مش عايزه اخد وقت. انتي عارفه المدرسه، ببقى مروحه من المدرسه مش قادره خالص. انا جت لي فكره، ايه رايكم كلنا النهارده نطبخ مكرونه بشاميل؟ بقولك ايه يا اختي، انتي وهي بلا طبيخ بلا بتاع، اعمل لكم شاي معايا؟ يلا 5 دقايق وهلم الورق، يلا راجع. يا نهار اسود، ده المس بتقول 5 دقايق وهتلم، ده انا محلتش حاجه. حاضر يا مس، حاضر، ثانيه واحده. تفاحه وجنى واكل، يبقى اكلت التفاحه
غلط. تاني سؤال، حياتي بيتكم زمان شيء حتى طلع عليها دي صح. ها دقيقة واحدة وهلم الورق. صح. خلصت يا بس أنا خلصت أصلا. يا رب بقى دي درجات حلوة. أنا حلوة